السلام عليكم، كراكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا لواحد الجوله ان شاء الله باذن الله. غادي نمشي لنواحي مورسيا عند ولد خويا الله يرحمه، من حيث عاد كيتزوج، وغادي نمشي نبارك له في دارو، غادي نمشي نشوفو. ولهذا غادي نديكم معايا في هذه الرحله تشوفوا غير المناظر والجهه اللي كيسكن فيها كيفاش دايره وكيفاش دايره المناظر وهذا الشيء اللي كاين. نتمنى لهم زفاف مبارك سعيد ان شاء الله بالرفاه والبنين، وشكرا لهم. مشينا ضلينا معاهم، تغدينا معاهم، ضلينا النهار كامل هو ومراته ونسابو، تبارك الله عليهم ما شاء الله، والله يكتر خيرهم. يعني واحد النهار دوزناه رائع. ولهذا صورت لكم غير على برا، ما صورتش يعني الدار وكل شيء، صورت غير المناظر على برا فين اين الجهه اللي كيعيشوا فيها. يعني عجبني ديك المناظر وقلت علاش لا ما نوريكم شو وتشوفوا تكتشفوا معايا هاد المناظر. المهم طولت عليكم، غادي نخليكم تشوفوا لقطات من نواحي جهة مرسية. واحد الجهة اللي زوينة بزاف بزاف يعني، وفيها الجبال والشجر وداكشي، يعني واحد الطبيعة، واحد في هذا الصيف يعني، والطبيعة زوينة بزاف بزاف يعني. حنا دابا غادي نطلعو مع هاد الطلعة نتاع هاد الجبل. هنا اللي كاينه عمارة بوحديتها كبيرة، فيها السكان تقريبا الانجليز واسبانيول وهذاك، غير هما اللي عرب فيها يعني، عاد الشباب اللي كيتزوجوا تما ساكنين تما. وعمارة جاية بوحديتها، جاية قدام الجبال. المهم الخويا والجرادي وصافي، ما جايينش قدامهم عمارات اخرين يعني، ولا في وسط المدينة ولا لا بعيدة. هنا دابا راني داخله في البالكون تاع الدار، وكنصور لكم البالكون، كنصور لكم الطبيعه اللي قدامهم. شوفوا ما شاء الله، يعني داك الشيء كيحمق، يعني الطبيعه زوينه. ومن هي في كاين هذوك الديور وكل شيء كاين، يعني بحال غير الفيلات تما، يعني كيدخلوا غير مال الفيلات يعني بالحرس ديالهم بكل شيء، ما كيدخلوش يعني ناس عاديين، ماشي بحال المدينه ولا شي بلاصه هكا عاديه يعني مبلعين. يعني تدخلوا غير الناس اللي ساكنين تما او عائلتهم اللي جايين يزوروهم. يعني من تكوني جايه تزوري شي واحد يعني كتزوريه يعني كيعرفوك على من راكي جايه، وهذاك ماشي هذيك الجهه اللي اونفاس. وكاين ميركادونا، كاين ماكدونالدز، كاين هذيك هي فين كاين اللي كنهضر لكم عليها، البلاصه اللي كنهضر لكم عليها، يعني كيسكنوا فيها غير الناس كما كنقولوا حنا الناس الهاي. واحد البلاصه اللي زوينه بزاف وهادئه. هنا دابا خرجنا، مشيت للباب من هنايا، هاد الفاصاد بوحديته والفاصاد الاخر بوحديته، يعني هنايا جهه الباب، ومن هنا فاش كنت كنوريكم جهه كسميتو. وهنا هاد الجبل يعني راه طويل يعني من بعد، وفيه الدروج، دايرين الدروج كطلعي مع الدروج الا بغيتي تطلعي مع الدروج باش تطلعي للجبل هنايا الفوق. كاين دروج، ومن تهودي من الجهه الاخرى يعني تهودي هكا غير طريق ماشي دروج، يعني غير من هنا اللي كاين الدروج. هنايا جهة العمارة كيفاش دايرة، هما غير صغيورين. التحاتة اللي كاينين ديور كبار، والوساطة كاين شوية، والفوق عاوتاني هكاك. احنا كنا خارجين في العشية هكا نتمشاو باش نمشيو جهة الجردة وكل شيء. هما الدريجات اللي طلعي معاهم على الجبل هما هادو، انتي غادية وطالعة على الجبل كامل تا الفوق هكا بالدروج. انا ما طلعتش لانه عندي الدراري صغار،
وكاكو عارفين الدراري كيبغيو يتبعوك وهذاك ما طلعتش، طلع غير الزوج ديالي وولد خويا الله يرحمه هما اللي طلعوا. مره اخرى ان شاء الله نخلي الدراري معهم ونمشي نطلع. واحد المناظر اللي زوينه بزاف بزاف. مهم انا غادي نخليكم هنايا تشوفوا معايا هاد المناطق وتكتشفوا معايا هاد الجهه. المهم انا وريت لكم غير المناظر هنايا هاد النهار، وريت لكم غير المناظر والجبال الهبطه لتحت، يعني داكشي غادي تشوفوا تكتشفوا معنا هاد المناظر. وغادي نخليكم مع هاد الموسيقى الهادئه، والى اللقاء حتى الفيديو اخر ان شاء الله، مع جولة أخرى إن شاء الله بإذن الله. يلا خليتكم على خير، ونتمنىكم إن شاء الله تكونوا بخير، وإن شاء الله تكونوا في أحسن الظروف، وهذا الفيديو يتلقاكم مزيانين وبخير على خير. واللي أول مرة يشوف القناة ديالي نتمنى يدير سبسكرايب ويضغط على الجرس باش يوصل له كل جديد، واللي متبعني يكتب لي كومنتير ويدير لي لايك ويبارطاجي هذا الفيديو مع الحباب ومع الصحاب باش تعم الفائده، وباش الناس حتى هي كذلك كتبغي هاد الرحلات، كتبغي تشوف هاد المناظر. يلا خليتكم مع هاد المناظر الزوينه، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.
الله.